سلام سلام، اهلا وسهلا في قناة كنزه Cuisine. اليوم ان شاء الله حندير معكم حلوة خفيف ظريف، تجي بزاف بنينه وتجي خفيفة. البنات، اذا عجبكم la vidéo تاع اليوم ما تنساوش تخلوا لي like، واذا ماشي مشتركة في القناة اشتركوا في القناة وفعلوا الجرس باش توصلوا في جديد. مرحبا بكم. هنا مباشرة نبداو في الوصفه. بسم الله. هنا واش عندي؟ عندي ربع كاس تاع الزيت، عندي 100 غرام تاع la margarine، عندي هنا نص كاس ناقص اصبع، ناقص شوية تاع السكر، استعملت انا sucre glace. نخلطوا الخليط تاعنا حتى يتجانس. بالنسبة للبنات، الكاس المستعمل في هذه الوصفة يرفد 220 ملل. واش درت؟ درت ربع كاس تاع الزيت، 100 غرام مارغرين ونص كاس تاع السكر glace ناقص منه حوالي اصبع. bien sûr، اللي تحب تضاعف المقادير تقدر تضاعف المقادير، لكن هذه الكمية ما شاء الله تقطع كمية كبيره. شوفوا la margarine تاعي كيف خلطناها حتى اللون تاعها ولا ابيض. هنا زدت حبيبه بيض، زدت مغرف صغيرة la vanille وزدنا رشه الملح وزيدو نكملو نخلطو. البنات، تبعوا فقط المراحل في الحلوة تاعكم، ما تروحوش ديروا تضيفوا المكونات كامل دفعه واحده. هنا نزيدو نص كاس تاع la maïzena نشا. كيما راكو remarquيتو، انا الكاس تاعي نفسه اللي خدمت به من الاول حتى للاخر يرفد 220 ملل. هنا درت كاس تاع فرينه ودرت مغرف صغيرة تاع خميره الكاطو ونبداو نجمعوا الخليط تاعنا. هنا تاكلكم حوالي زوج كيسان ونص، لكن شوفوا la pâte تاعكم كيف تكون طريه، خلوها شوية طرية ما تيبسوهاش، ونديروها هكا دويرات هكا، كون نكوروها هكا كنخلوها واحد ل 25 غرام. انا وزنتهم 25 غرام. هنا البنات، شوفوا بعد ما طابت لنا، تحمر من تحت وتزيد طيب لنا من الفوق، تاخذ هاد la couleur bien dorée. نجيبو شوكولا بالحليب، تحبوا شوكولا، تحبوا تخدموا sauce chocolat. انا هنا درت شوكولا بالحليب، درت لها جوج مغارف زيت ورمتها هنا في ال gaufrette. وهذا هو الشكل النهائي تاع الحلوة تاعنا. هاد الوردات كانوا عندي، تسمى هادو ما تحبوا ديروهم تحبوا ما ديروهم، تخلوها غير بال gaufrette. انا كانوا عندي، زدتهم تزيين من الفوق هكا بزيد يعطيها شكل راقي. كما كنتو تشوفوا، حلوة اقتصادية وبنينه وشكل ومذاق، فيها بنه البنات، بزاف بنينه وجات تذوب ذوبان. الله يبارك، هاد الكمية اللي درتها قطعت لي 33 حبه، تسمى اذا ضاعفتوا المقادير حتعطيكم كمية ما شاء الله. مع السلامه.